المطبخ ولا من الصالون ولا من الغرف، والله ماني عرفانة منين بدي بلش. ناولوني هالجوال لحتى احكي مع ابني. وين العقربة؟ خير، اللهم اجعله خير. مين عم يتصل هالوقت؟ ليش ما عم ترد؟ ولي حماتي العقربة؟ الو، ولك كم ساعة بدك لتردي؟ ينرد عليك البلاطة إلهي. أهلين حماتي، كيفك؟ شو أخبارك؟ شو أخباري؟ ولي عليك شو سماوية. الحمد لله منيحة، أنت كيفك؟ مالي منيحة، مالي منيحة، ليش عم تتصلي فيني بهالوقت؟ أهلين حماتي، تمام الحمد لله، أنت كيفك؟ ويبلعك بأكلك شو قوية. والله مشتقت لك يا عمري. شو وينه ابني؟ يا عمري ان شاء الله بينقصف عمرك الهي. ايه حماتي ليكم شحوا ليكم نايم جوا وتحبي فيقلك اياه؟ ان شاء الله بتنتفسي بالمدفسة، عم تدعي على ابني يبعت لك حمى الهي. حماتي كأنك عم تحطي كتم للصوت. ولي عليك شو قارحة كشفتني. ايه حبيبتي، لا لا بس الشبكة عندي ضعيفة شوي، ضعيفة. انت هي الشبكة زفت، بحطك بذمتي انك عم تحطي كتم. ايه حماتي ما قلتلي بتحب فيقلك ابنك؟ لا حبيبتي خليه نايم يقبر قلبي، بيكون مرتاح، لا تزعجيه. ان شاء الله يا رب بيقبرك ونرتاح منه. مثل ما بدك حماتي، بس يفيق بخليه يحاكيكي. وينك؟ ليفيق خليه يحكي معي ضروري، عاوزته. ايه اكيد بدها تعبي براسه علي هالعقربة. ماشي ماشي عملك حماتي مثل ما بدك. يلا ماشي حبيبتي، بدك شي؟ الله معك، الله معك. يلا الله معك حبيبتي، bye bye bye. الله معك. ودي على قامتي، ودي على قامتي راح الرجال، ودي على قامتي راح الرجال بين بيي. ودي على قامتي شو بدي اعمل، شو بدي اعمل؟ يعني ولي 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 راح منك الرجال يا ابو عمر، راح الرجال، راح الرجال. ولي على قامتي شو بدي اعمل؟ شو بدها منه حماتي؟ شو بدها منه هلا؟